السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا الكريم مولانا وشفيعنا يوم الموقف العظيم. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. بشكركم جدا جدا يا جماعة. بوجه الشكر والله وبقيت عاجزة عنه للناس الجميلة الحلوة اللي دايما بتساعدني، لأي حد شاف البوست بتاع ابن سيد في أي قناة وجي شرفني هو على راسي. بشكركم جدا وبقيت عاجزة عن الشكر. ولسه عند رأيي القناة هي اللي بيعملها المتابع، مش صاحب المحتوى اللي بيعمل القناة. القناة لو ملهاش محبين، لو صاحب القناة بيعمل ايه مش هتبان. انا بشكركم جدا جدا وبقيت عاجزة عن الشكر والله يا جماعة، ولا تنسوا الفضل بينكم. عشان كده انا احب اشكركم دايما، اشكركم جدا جدا من كل قلبي. واي دعوه بتدعوها لي انا او ابني ولكم بالمثل وبزياده عند رب العالمين. بسم الله، توكلت على الله. هتعملي ايه يا نسمه النهارده بقى؟ النهارده حر قوي، فاتغدوا حاجات خفيفه كده. فقلنا ايه نعمل مع بعض ايه صينيه بسيسه ايه محندقه كده صغنونه. سمي الله وصلي على اشرف خلق الله سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ونبدا. اول حاجه يا جماعه انا هعمل الصينيه الصغيره دي. الصينيه دي انا عندي نفس اللون ده كذا حاجه، فعشان دي اصغر حاجه لان انا بصور معاكم بواحده كبيره فدي صغيره. بسم الله الرحمن الرحيم عشان ما اطولش عليكم بس. بسم الله. انا عشان الصينيه بتاعتي صغيره هحط بيضتين. انت لو هتكبري الصينيه عن كده وطبعا هتضاعفي المقادير هتحطي 3 بيضات، لان البيض بيرفع البسيسه، لان البسيسه بتبقى اتقل من الكيكه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا الكريم. ومعايا هنا كوبايه سكر، انت عايزه تزودي عن كده براحتك. انا مقدار السكر ده ما اقدرش اقول ايه يعني حطي كذا او حطي كذا، انت يا ست الكل ايه اللي تحبيه. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا عايزاها بطعم الفانيليا، بطعم مقاسه يا جماعه، بطعم البرتقال. وطبعا كل سنه وانتم طيبين، مفيش برتقال. انا كنت بجيب التانك اللي هو البرتقال ده، بس بصراحه ما لقيتوش، لقيت العيال يعني ما شاء الله. فانا عندي فانيليا بالبرتقال فهستبدلها باللي هو التانك. بسم الله الرحمن الرحيم. افتحها بس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبقى انا حطيت بيضتين يا جماعه، وحطيت كوبايه من السكر. السكر حسب الرغبه يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم. كده تمام قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. هعمل ايه دلوقتي بقى؟ هي يا جماعه اساسها بصراحه انا طلعت في حياتي لقيتهم بيعملوها بالزيت، بس انا مش حابه اعملها بزيت بصراحه. انا هعمل ايه بقى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مش حابه اعملها بزيت عشان هدف واحد بس. اما تاكليها لو يا قمتي بالليل ونفسك هفتك على حته ولا حاجه، بتتعب المعده. فانا معايا هنا سمنه على زبده. انا بصراحه يا جماعه الزبده بحب اشركها في كل حاجه لانها خفيفه في الاكل، وده للامانه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك. هنقلبهم كده مع بعض اهو بالمنظر الجميل اللي شايفاه ده. وهعمل ايه بقى دلوقتي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ادي واحد. مش عايزه تنزل، مش مشكله، نعمل حساب على الحته دي. ادي اتنين. انا حطيت اتنين ليه؟ عشان انا صينيتي صغيره. انت لو هتكبري الصينيه حطي 3 معالق سمنه، او سمنه على زيت، او زيت على زبده، او سمنه بس او زيت بس، انما ما تحطيش زبده بس. ليه ما يا ناس ما نحط الزبده بس؟ لان الزبده يا جماعه فيها ميه بتتحرق على طول في الفرن. اي حاجه زبده بس فيها طبيخ اي حاجه يا جماعه بتتحرق في الفرن. انا هعمل ايه دلوقتي بقى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا حطيت السكر، حطيت السمنه على الزبده، حطيت البيض اسفه يا جماعه، حطيت اللهم صل على رسولنا الكريم، حطيت الفانيليا. احط معلقه خل ابيض، دي بتخلي زفاره البيض يا جماعه يختفي تماما. بسم الله الرحمن الرحيم. بس كده. بسم الله. هنا معايا ملح ابيض عادي خالص، حاجه بين طراطيف صوابع كده بس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. احط بقى كوبايه من الحليب، ولو عوزت تاني هزود. بسم الله الرحمن الرحيم. هفضل اقلب فيهم بقى لحد ما السكر يدوب معايا تماما، لان احنا حاطين سكر حبيبات. بصوا يا جماعه انا هنا اتاكدت ان الخليط بتاعي داب خالص. انا بقى معايا هنا ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا معايا هنا كوبايه وربع دقيق ابيض عادي خالص، كوبايه وربع دقيق ابيض عادي. معايا هنا كوبايه وربع دقيق ذره. بصوا يا جماعه دقيق الذره فيه منه ابيض. بصوا يا جماعه عشان انتوا بس لو مش محتاجين المعلومه انا لازم اوصلها بما يرضي ربنا. دقيق الذره ده فيه منه 3 انواع، غير ان فيه منه ابيض واصفر. فيه منه مرحله اولى خشن خالص، مرحله تانية متوسط، مرحله ثالثه ناعم خالص. الخشن قوي ده اما البسيسه بتبات تاني يوم بيبقى عامل زي لقمه العيش. اللي بعديه اللي هو المتوسط، يعني ممكن يديكي ايه فروله بسيطه جدا لو بات عندك. الاخير اللي هو الناعم قوي هيديكي طعم الكيكه العاديه خالص، مش هتحسي انك بتاكلي بسيسه. طب امال انت هتعملي بايه يا نسمه؟ انا هعمل بالمتوسط.
اللي هو لما يبات عندك يديكي يعني حاجه بسيطه من الفروله، يعني لا تذكر. وبصوا يا جماعه، اما تيجوا تعملوا البسيسه حطوا مقدار الدقيق واحد، يعني ما تزودوش دقيق الذره عن الدقيق الابيض العادي، وما تزودوش الدقيق الابيض العادي عن الدقيق الذره. هو كده المقدار مظبوط معانا، وهتشوفوه هيطلع زي الفل ان شاء الله. اسمي الله، بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا مش هحط كله لاني انا مش عايزه ازود، لان انا عايزه اعمل صينيه صغيره بصراحه يا جماعه. انت لو يعني هتزودي لبن خلاص حطي كله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا كده يا جماعه بصوا، يعني معلقتين، معلقه ومعلقه. بسم الله. اقلب بقى كده في اتجاه واحد كده. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان انا مش عايزه ازود لبن تاني، انا عايزاها تطلع مقدار الصينيه المظبوط. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. في اتجاه واحد كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك، ربنا يحسن ما بين ايديا وما بين ايديكم، اللهم امين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، اللهم بارك. بسم الله الرحمن الرحيم. نزلي كده وانت شغاله اللي في الجناب. وخلي بالكم يا جماعه، دقيق الذره يعني عشان يطلع معاكي لازم يبقى خفيف. انت ممكن تعمليه وما يطلعش معاكي في الفرن، تطلع هبطانه فتقولي لا دي المقادير باظت مني او الفرن بتاعي مش عارفه. وانا يا جماعه مولعه الفرن في اللحظه اللي انا بتكلم معاكم فيها دي عشان يسخن. انا بقى هفضل اقلب فيه كده لحد ما ينعم خالص، وان شاء الله بسم الله ما شاء الله. بصوا يا جماعه، انا هنا دوبتها خالص وما احتجتش المعلقه والمعلقه بتوع الدقيق، يعني كوبايه وربع وكوبايه وربع، وشيلي معلقه ومعلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. انا معايا هنا كيس كيك شيف او بيكنج باودر، اللي عندك حطيه يا ست الكل. على فكره الاثنين بيعملوا كحاجه واحده. بسم الله الرحمن الرحيم. انا حطيته كله يا جماعه عشان كلنا عارفين ان دقيق الذره تقيل في الرفع، تقيل في الرفع. انا معايا هنا ايه بقى؟ معايا هنا بيكنج صودا اللي هو بيكربوناته. انا هحط منه ربع معلقه، على طرف المعلقه اقل من ربع كمان. انت مش عايزه تحطي براحتك يا ست الكل، بس صدقيني هو بيخليها هشه وبيرفعها جامد. بصي المعلقه دي مش بتاعت الشاي، دي اللي اصغر من بتاعت الشاي. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي قد ايه على طرف المعلقه، حاجه بسيطه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبألف هنا وشفا اللي ليه نصيبه هياكل. قلبي بقى كده بالراحه عشان ايه؟ البيكنج باودر والبيكنج الصودا بيعملوا تفاعل مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بص اللهم بارك، بص التفاعل عامل ازاي، بص اللهم بارك، بص المنظر. بحاول بس اعدلها لك كده عشان تشوفي. بص المنظر بيتكلم عن نفسه، فوران كده. بصي ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم بارك. والف هنا وشفا اللي ليه نصيبه هياكل حاجه يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك. هاتي كده من الجوانب يا ست الكل، واي حاجه هتعمليها هتطلع منك زي الفل. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه المنظر، اللهم بارك، المنظر ما شاء الله تبارك الرحمن. بصوا البتاع بتاعت البيكنج باودر بس معلش وقعت، شيلها. قشره بتاعت البيكنج باودر، بتاعت الكيس بتاع البيكنج باودر. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه المنظر ما شاء الله تبارك الرحمن. احطها بقى في الصينيه. انا دهن الصينيه يا جماعه، ما بعطرهاش دقيق ولا اي حاجه. ليه؟ عشان بيلزق في القعر وبصراحه ما بيبقاش احسن حاجه. بسم الله ما شاء الله. حطيتها اهي في الصينيه، فضيتها كلها. انا بقى ما بخبطش الصينيه. ليه لسه ما بتخبطيش الصينيه؟ عشان بيفضل فيها زي ما هي هوا. عندك خله، عندك الخله اللي هي الخشب ديت، عندك عواد الشيش طاووق، سكينه يا ست الكل، اي حاجه، وتروحي عامله كده. بسم الله الرحمن الرحيم. كده انت طلعتي لو بص الفوران دي نتيجه البيكنج صودا اللي احنا حاطينها عليه. بسم الله ما شاء الله. بس كده بالصلاه على النبي. ادخلها الفرن بقى وارجع ايه اوريها لكم تاني. ما شاء الله بصوا يا جماعه المنظر فاير ازاي، ده كل اللي فيها ده فوران يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايكم يا جماعه؟ بسم الله تبارك الرحمن، اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله عليها، مفيش كلام تاني خالص. بسم الله تبارك الرحمن، اللهم بارك. اشوف بس الصوت شغال او شغال. بسم الله ما شاء الله عليها، وريحتها مش قادره اقول لكم، قلبت البيت كله ما شاء الله. وزي ما انتم شايفينها كده عاليه عاليه. ليه؟ عشان ربع معلقه البيكنج صودا اللي انا حطيتها. البيكنج صودا ده يا جماعه بيعمل هو ومعلقه الخل كماده حافظه، يعني كماده رافعه، اسفه معلش مش حافظه، رافعه. بيعملوا فوران، بيتفاعلوا مع بعض، فبترفع معاكي البسيسه لانها بتبقى تقيله في الفرن غير الكيكه خالص خالص. وعايزه اقول لك حاجه كمان، انا دخلتها على فرن مسبق التسخين. عليت الفرن سخن على 150 لان انا فرني من تحت عالي جدا، وبعدين وطيت عليها درجه الحراره. هي المفروض بتخش على 180 يا جماعه، عشان برضو ايه ابقى صادقه معاكم واكون قدرت اوصل المعلومه بما يرضي المولى عز وجل. هي بتخش على فرن سخن 180، بس انا عشان فرني من يوم ما جبته بقاله كام سنه وهو بيمسك الحاجه من تحت او بيحمشها، يعني بيلسعها. فانا وطيت عليها درجه الحراره. ما تفتحيش عليها الفرن خالص وبصي عليها من الازاز، ولما تحسي ان هي ابتدت تخش في السوى ابتدي اختبريها مره واحده عشان ما تهبطش منك. مره واحده بس تختبريها عشان ما تهبطش منك، لو اختبرتيها كذا مره هتهبط منك من النص. هو ده يا جماعه
اللي بيخلي الكيكه او البسيسه تهبط من النص ان انت بتختبريها كذا مره او بتفتحي عليها الفرن. انا فتحت عليها الفرن مرتين يا جماعه، مره ادور الصينيه وما طلعتهاش بره، يعني الصينيه زي ما هي بس انا دورتها كده، ومره اختبرتها بس، وبعد ما طفيت عليها سبتها دقيقه وفتحت باب الفرن وبعدين طلعتها هي لسه سخنه جدا. انت ما تعمليش زي كده وتقطعيها وهي سخنه. البسيس عشان تطلع منك مظبوطه، لو انت اول مره هتجربيها لازم تسيبيها تبرد على الاقل على الاقل ربع ساعه او تلت ساعه، لازم تهدى منك عشان ما تفرولش. يا رب اكون قدرت اوصل كل المعلومات، وربنا ان شاء الله يحسن يا ست الكل ما بين ايديكي وما بين ايديا، اللهم امين يا رب العالمين. وبالف حنه وشفا يا جماعه اللي ليه نصيبه هياكل اي حاجه. بس عايزه بقى ايه، ما شاء الله تبارك الرحمن، عايزه اعرف بقى رايكم في الجمال والحلاوه دي. بصوا يا جماعه المنظر، انا بس عشان قطعتها وهي سخنه. بصوا المنظر يا جماعه عامل ازاي، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بصوا المنظر، ما شاء الله اللهم صل على النبي، هشه ازاي، ما شاء الله عليها تبارك الرحمن، حاجه كده ما شاء الله، يعني ما بتاخدش وقت خالص يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم. جميله والله وسكرها مظبوط جدا جدا ما شاء الله تبارك الرحمن. المقادير دي يا جماعه مظبوطه مظبوطه بالشعره، زي ما انتم شفتوها معايا مظبوطه بالشعره يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. بصوا المنظر يا جماعه، بصوا المنظر ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك، حاجه كده وعاليه وما شاء الله عليها. بصوا المنظر، جربوها يا جماعه وبالف هنا وشفا اللي ليه نصيب وهياكل حاجه. انا بقى اتمنى يا جماعه لو حد دخل عندي الفيديو وخد مني معلومه ولو صغيره قد كده، ما تنسيش اختك نسمه بالدعوه الحلوه ان ربنا يشفيني ويهدي لي حالي ويهدي لي ابن سيد ويشفيه لي ويخلي اولادكم ويخلي اولادي ويرزق كل مشتاق الذريه الصالحه. اللهم امين يا رب العالمين، واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم.